السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الشاف فتحي يحييكم في برنامج كوزينة هي على قناة هي تيفي. مشاهدينا الكرام، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد. يلا نشوفوا طبقنا نهار اليوم هو حساء الدجاج. يلا نشوفوا المقادير مع بعض. عندنا هنا 3 حبات تاع بطاطا، 3 حبات بطاطا، حبة courgette وحبة زرودية. عندنا هنا القطع الدجاج او ديري les carcasses او يعني اي حاجة تكون من الدجاج. بالنسبة للتوابل، عندنا فلفل اسود، ملح، عندنا حبه تاع بصل، عندنا جبن يكون نوعية جيده، وعندنا ربطه تاع قزبر ونعناع. يلا نشوفوا طريقه التحضير مع بعض. بسم الله. هنايا نديرو شوية تاع زيت. بسم الله، شوية زيت، voilà. يعني اللي تحب تزيد دير شوية زبدة، ما كاش مشكل. لا نديرو هنا قلنا حبه تاع بصل، عندنا حبه تاع بصل، ندير القطع تاعي تاع الدجاج. هنا ندير شوية تاع ملح، شوية ملح. يعني هنا مانيش رايح نكثر الملح لان عندي الفرماج مالح. ندير شوية فلفل اسود. يعني هنا التوابل نحتاج غير فلفل اسود، هذا واش نحتاج. ندير الخضرة تاعي، voilà. هنايا نخليها تتقلى في راحتها بدون ماء، خليها تتقلى في راحتها. وندير الربطه تاعي اللي فيها القزبر والنعناع، voilà. نخليها، ما نديرو لها هنا، ما نديرو لها لا ماء لا والو، نخليها مليح تتقلى بدون ماء حوالي 2 دقائق هكذاك. نضيف لها الماء السخون. بعد ما الخضرة تاعي تقلات مليح حوالي 2 دقائق 3 دقائق، وكل ما تزيد في التقليه تعطينا نتيجة ان شاء الله بربي. الان نروحو نمرقو الطاجين تاعنا. هذيك خليناه اتقلى مليح مليح. هنا نمرق الطاجين تاعي، لازم يكون ماء سخونة. voilà voilà، هذا هو. خلي الطاجين تاعي يطيب. هنايا نزيد شوية للنار، خلي الطاجين تاعي يطيب حوالي 20 دقيقة حتى ل 30 دقيقة، لانه الخضرة بالخف تطيب، راهي تقلات مليح، والدجاج ماهوش ياخذ وقت كثير. نعاود نرجع لكم. الخضرة تاعي راهي طابت بعد ما خذات لنا وقت حوالي نصف ساعة هكذاك، والدجاج تاعي راني فتتو هكذا. الان نروحو نميكسيو الخضرة تاعي. بسم الله. نميكسيو الخضرة هنايا. من بعد ما كانت الخضرة تاعي طيب، الماء نقص لنا شوية، راني زدتو شوية تاع ماء باش تعطينا القوام المطلوب. عاود نضيف الدجاج تاعي. عاود هنايا عندنا 240 غرام تاع fromage، voilà. هنا نميكسي الخضرة تاعي، نكمل الخضرة تاعي، من بعد نديرو على نار هادئة. ندير الخضرة تاعي على النار هادئة من بعد ما نكون ميكسينا الخضرة تاعنا، ونعاودو نتلاقاو. في طبق التقديم، ونخلوه الطاجين تاعنا على نار هادئة حوالي 4 دقائق 5 دقائق. هذا نعاود نرجع لكم. الحساء تاعي راه واجد كما راكم تلاحظوا مشاهدينا الكرام. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتحطوا لنا رايكم في ال commentaire. هنا ما عليا نقول لكم يبقاو على خير وتهلاو في رواحتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك الجديد. بقاو على خير.